السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم البنات. اليوم جبت لكم واحد المنتوج اللي زوين بزاف لفقر الدم الحاد. هذا من ماستر من شركة LR Health and Beauty، طبيعي 100%، ما فيه لا مواد كيماوية végan، ما فيه لا مواد كيماوية لا حتى شي حاجه، وفيه فيتامينات زوينين بزاف، vitamine B12 وبزاف الفيتامينات اللي مفيدين. واهم حاجة كيركز على التركيز، على العقل وعلى التركيز. وبالنسبة للناس اللي بغاو يستخدموا، كيتستخدم هذا مرة واحده. طريقه الاستخدام ديالو هي مرة واحدة في النهار، كتاخديه بعد الاكل على معده عامره. كتاخدي 8 من هادو، هي 80 ملي في النهار، كتاخديه مرة واحدة في النهار صافي، وكتشربيه يا مورا الغدا يا مورا الفطور يا مورا العشاء. كتاخديه مرة واحدة في النهار. زوين زوين بزاف للسخفه والتساقط ديال الشعر اللي كيسببوا الانيميا او فقر الدم. اللي بغات انها تاخذو راه غتلقاي ال lien تحت الصفحة ديالي، تحت ال page ديالي غتلقاي ال lien تاخديه. واللي بغات تاخذو بالكود ديالي تواصل معايا في الواتساب. الناس اللي في اوروبا فقط، تواصل معايا على الرقم اللي هو 0039 35 18 49 37 89. طريقه الاستخدام، كتاخديه كديري 8 هاد سميتو بوشونات، الغلاقات اللي فيهم 10 ملي كل وحده، كتاخدي 8 كتخفيه بالماء اولا العصير وكتشربيه. المذاق ديالو راه زوين، يعني ماشي حار، ماشي حتى شي حاجه، مصنوع من العنب الاحمر ومزيان بزاف صراحه. منتوجات طبيعيين و végan للصحة والجمال. واللي بغات تنضم للشركة مرحبا بها، تواصل معايا نشرح ليك وتفضلي، لانها بصح فرصة عمل لا تعوض.